بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع سهم العلم وأعلى قدر أهله، والصلاة والسلام على أفضل علماء العالمين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، فتقوى الله سبحانه وتعالى سبب موصل للعلم الذي سلم النجاة بإذن الله. واتقوا الله ويعلمكم الله. عباد الله، لا شك فيه أن العلم نور وشرف وفضيلة، وأن الجهل شر وبلاء ورذيلة. لذلك كله جاء ديننا الإسلامي الحنيف بالحث والترغيب فيه والتشجيع على سلوك سبيله، وأن سبيل العلم طريق إلى الجنة بإذن الله، كما روى الإمام مسلم في صحيحه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. فيا أبناء الأمة والإيمان، كان رسولنا صلى الله عليه وسلم وهو المعلم الأول قدوة حسنة في هذا المجال. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، ومذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وتعليمه لمن لا يعلمه صدقة، وهو الأنيس في المحشر والصائب في الغربة، والمحدث في الخلة، والسلاح على الأعداء. يرفع الله به أقواما وبيزن يهديها تحفون، ويستغفر لهم كل رطب ويابس وحيتان البحر وهوامه. فيا أبناء الإسلام ويا طلبة العلم، يا من سرفكم بالنهر من ميراث النبوة، اتقوا الله عز وجل في طلبكم واعذروا بالعلم الشرعي، واسلكوا المنهج الصحيح، واطلبوه من أهل الموثوقين. ويا من حملتم أمانة التعليم والتربية لثلاثة أكباد المسلمين، اتقوا الله فيهم واعلموا أنكم مسؤولون عنهم أمام الله، فكونوا خير قدوة لهم ومثلا أعلى في الخلق والاستقامة، واعتنوا بتربيتهم تربية إسلامية، ورتبوا مناهجهم على الكتاب والسنة، لتتحول المدارس والمعاهد والجامعات إلى سرور خير وهدى توجيه وتربية. وأخيرا، أسأل الله أن يرزق الجميع العلم النافع والعمل الصالح. أقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.